طيب، المرحلة الثالثة أن بعد أن يجلى أهل اليمن إلى اليمن، يقول فبينما هم كذلك إذ يقولون نولي فلانا بل فلانا إذ سمعوا صوتا من السماء ما قاله إنس ولا جان ولوا فلانا فإذا به رجل قد رضوا به وقنعت به الأنفس ليس من ذي ولا ذي ولكنه خليفة يماني. يعني معناه لما يقول ذي وذي يدلك على أنها سنكون على شكل أحزاب، ذي وذي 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 في الأسبوع الفلاني، ونولي فلانا بل فلانا انتخابات، فيستمر الوضع على ما هو عليه، أحزاب وانتخابات حتى يأتي النداء السماوي. وما يأتي النداء السماوي إلا عندما يصلون إلى مرحلة المفاصلة، يصبحون ذي وذي، قسمين بس، ذي وذي. وهؤلاء ينادون بأن الملك لهم، وهؤلاء ينادون بأن الملك لهم، هؤلاء معهم قائمة مرشحين، هؤلاء معهم قائمة مرشحين. بينما هم كذلك إذ خرج المهدي عليه السلام. ولهذا حتى الأوضاع التي نعيشها اليوم بهذا الشكل لن يغلب أحدهم فيها الآخر، حتى وإن وجدنا الآن قوات تسحب كذا لن يغلب أحدهم الآخر. سرعان ما تنتهي حتى الأمور في الجزيرة كلها، فلا هذا ولا هذا. في آخر الأمر سيأتي النداء السماوي الكل يسمعه، يعني بمعنى أن الأخبار تذيع على أن المهدي قد خرج، ليس من ذي ولا ذي ولكنه خليفة يماني. في آخر الأمر تثبت على المهدي عليه السلام.